السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاولوا نشرحوا الدرس نتاع ليكسبرسيون لا كوز اي لا كونسيكونس. الوغ بالنسبه لنا لا كوز هي السببيه ولا كونسيكونس الا بغينا نقولوا النتيجه. الوغ نحاولوا نخدموا الصفحه 152 من موراها غادي نحاولوا نشرحوا الصفحه 153. الوغ بالنسبه لنا في التمرين الصفحه 152 عطاونا واحد بغينا نقولوا بحال ديالوغ، غادي نجاوبوا على لي كيسيون اللي عندنا فيهم باش هما اللي غادي يوصلونا l'objectif نتاع الدرس. Alors عندنا في الاول قالنا tu as dit l'affaire est tellement claire qu'on la réglera avant la fin de la journée. Donc هنا شكون اللي كيهضر؟ هنا كيهضر لاجون غراي. لاجون غراي تيقول ليه بني ان القضيه هي واضحه وغادي نحاولوا نحلوها في لا فان نتاع لا جورني، يعني اليوم ان شاء الله خصنا نكونوا حلينا او بيان توي بلانتي لانسبكتور جاستن. الوغ هنا شكون اللي كيهضر؟ عندنا هنا بالنسبه لنا شكون اللي كيهضر لانسبكتور جاستن. هذا هو لانسبكتور جاستن وهذا هو لاجون غراي. الوغ لانسبكتور جاستن اش كيقول؟ جو لا دي باسكو جو لو بونسي، قال لي بني راني قلتها لحقاش كنعتقد اعتقدت ولا كنظن بني انها بني غادي هو اللي قال بني راه غادي يتحل هذيك لافير اللي هما كيقلبوا فيها لاجون غراي مي سي تي سون كونتي سور لامبريفو. الوغ لا بروميير كيسيون عندنا dégager la situation de communication en répondant aux questions suivantes. Qui parle? الوغ شكون اللي كيهضر هنا؟ عندنا اللي كيهضر عندنا هو لاجون غراي. اجون غراي كي مع من كيهضر مع لانسبكتور جاستن. l'inspecteur جاستن ou فين كيهضروا لنا devant la maison d'Alfred. devant la maison d'Alfred. الوغ دو كوا علاش كيهضروا على لا مورتور نتاع الفريد اي صفام، كيهضروا على الموت ولا القتل نتاع الفريد مع الزوجه ديالو. دو مورتور d'Alfred et sa femme. La deuxième question, je lis et classer les constituants des phrases soulignées dans les deux répliques. Donc هادو راه كيتسموا les répliques. Alors في الاول عندنا réplique de Gray، عندنا خصنا نخرجوا la proposition principale و l'expression c'est-à-dire la moyenne اللي درت لنا لا ليزون ما بين la proposition principale مع la proposition subordonnée ونخرجوا la proposition subordonnée. Alors بالنسبه للاولى شنو عندنا؟ l'affaire est tellement claire qu'on la réglera avant la fin de la journée. شنو هي لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي عندنا هنايا؟ دونك لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي غادي نكتبو في الاولى هي ما غاديش نكتبوها تيلمون كو راه هي ليكسبرسيون لا موين اللي درنا، يعني هي اللي نكتبو هنا تيلمون كو. دونك شنو هي لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي عندنا هنا؟ هي لافير اي كلير. لافير اي كلير. لا بروبوزيسيون سيبوردوني اللي غادي تكون عندنا تمايا هي اون لا ريغلورا افون لا فان دو لا جورني. دونك غادي نكتبو اون لا ريغلورا avant la fin de la journée. Réplique ديال جاستن. دونك الريبليك ديال جاستن شنو هي لا بروبوزيسيون برينسيبال وشنو هي ليكسبرسيون اللي عندنا هنا شنو قال هو؟ جو لا دي باسكو. هاد باسكو هي ليكسبرسيون اللي عندنا تمايا ولا هي لا موين اللي استعملنا؟ غادي نكتبو في ليكسبرسيون باسكو.
الوغ حتى باش يسهل عليكم شويه الدرس، راه بالنسبه لا بروبوزيسيون برينسيبال راه ديما كنلقاوها قبل مناش من ليكسبرسيون ولا قبل من ديك لا موين. كاين بعض الحالات اللي كتكون هذيك ليكسبرسيون كتسبق، غادي نحاولوا نشرحهم ولا غادي نقولهم، راه ساهلين خصهم غير تحفظوا. اما في لا بلوبار ديما ديك ليكسبرسيون راه كتكون من مورا لا بروبوزيسيون برينسيبال. دونك شنو غادي نكتبوا في لو روبليك في لا بروبوزيسيون برينسيبال نتاع لو روبليك ديال جاستن؟ داكشي اللي قبل من بارسكو، يعني غادي نكتب جو لا دي. دونك شنو بقى ليا بالنسبه للبروبوزيسيون سيبوردوني؟ لا بروبوزيسيون سيبوردوني غادي نكتب جو لو بونسي. جو لو بونسي. La troisième question. Quelle question faut-elle poser pour trouver la proposition subordonnée dans l'énoncé de l'inspecteur Jastin? شنو هي quelle question؟ شنو هو السؤال اللي خصنا نطرحو باش نلقاو لا بروبوزيسيون سيبوردوني في داكشي اللي قال الانسبكتور جاستن؟ دونك شنو هي كيفاش غادي نحطو لا كيسيون؟ شنو هي لا موين اللي نستعملو؟ ولا الا بغينا نلقاو لا كيسيون شنو هو غادي نستعملو بوركوا. دونك كيفاش غادي نديروها؟ هي الا بغينا نقولو بوركوا tu l'as dit، علاش قلتيها؟ صافي. باش نلقاو لا بروبوزيسيون سيبوردوني نتاع الانسبكتور جاستن هو غادي نديرو بوركوا tu l'as dit. باش غادي يجاوبوه هو جو لا دي باسكو جو لا بونسي. دونك هنا راه كنهضرو على هاد لو روبليك ديال جاستن، كيفاش نحطو لا كيسيون باش نلقاو هذاك لا سيبوردوني لا بروبوزيسيون سوبوردوني. دونك هنا قالنا هو جو لا دي باسكو جو لو بونسي. الا كيفاش نحط لا كيسيون باش نلقى في لا ريبونس هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني؟ دونك غادي ندير بوركوا تو لا دي. باش هو حيت يبغي يجاوب غادي يقول لك جو لا دي باسكو جو لو بونسي. غنحاول نكتب لا كيسيون هنا واخا ما طلبوها الناس. دونك لا راه طلبوا لنا كاين الكيسيون. دونك غادي ندير بوركوا tu l'as dit. La quatrième question. L'expression utilisée établit un rapport. Donc هذيك l'expression واش كتعطينا لا كوز ولا لا كونسيكونس ولا لوبوزيسيون؟ دونك شنو كتعطينا لا كوز. لا cinquième question. دونك بالنسبه لنا لا cinquième question، دونك راه باش تفهموا علاش كتبت هنا لا كوز. دونك لي زيكسبرسيون اللي كنستعمل في لا كوز راه عندنا في هذا الجدول هذا، عندنا كوم، بويسكو، باسكو، سي باسكو، في كو، سو، بريتكست كو، دو مومون كو. هادو كاملين سوسون دي زيكسبرسيون اللي كيكسبريميو ليا لا كوز. وهما عندنا ديك باسكو داكشي باش عرفنا بلي راه كنكسبريميو لا كوز. السؤال الخامس قال لك روبليك لا كيس غودي، يعني عاود كتب لا روبليك دو جاستن اون يوتيليز كار. دونك عاود كتبها ولكن ديك باسكو عوضها بكار. دونك غادي نكتبها نيت ما نبدلو والو، غادي نكتبو شنو جو لي دي كار كانت قبل باسكو، دابا قلنا نعوضها بكار كار جو لو بونسي. السؤال 7. Quelle question faut-elle poser pour trouver la proposition principale dans l'énoncé de la jongre؟ دونك هنا قالوا لنا شنو هي كيفاش غادي نديرو، كيفاش نحطو السؤال باش نلقاو لا بروبوزيسيون برينسيبال دون لينونسي ديال لا جونغراي. لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي عندنا هنا نتاع شكون؟ لا جونغراي. كيفاش هاد لافير؟ شنو هي لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي لقينا نتاع لا جونغراي؟ هي لافير اكلير. كيفاش غادي نبوزي لا كيسيون باش نلقى بني هذه هي لا ريبونس؟ دونك هنا اغلبيتكم عندها كيمشي يدير الخطا ويدير كاين الكونسيكونس. هنا راه كيفاش غادي نلقاو هذه؟ غادي نديرو كومون. هنا راه غادي تخدموا، راه الا مشيتو خدمتو ديك كي الكونسيكونس راه ما تعطيكم والو. كومون. دونك هنا غادي نديرو كومون. فيت اتونسيون شي واحد يمشي يدير الاخر هاكي الكونسيكونس. راه الا درتي هاكي الكونسيكونس ما تعطيك والو تمايا.
Donc l'expression utilisée établit un rapport. Donc واش هاد l'expression اللي عندنا هنايا نتاع لا جونغري شنو هي tellement que. هاد tellement que اشنو كتعطينا هي كتعطينا لا conséquence. صافي. دونك غادي ندوزو لداك السؤال رقم 9. met un croix dans le cas convenable et entoure les moyens et le mode utilisé. دونك هنا غادي نحاولوا نديروا واحد الكخوا يعني واش كوز ولا كونسيكونس ونحاولوا ندوروا على لا موين باش عرفناها ونقولوا شنو هو لو مود اللي غادي يكون. دونك هنا في لا كوز مع لا كونسيكونس كنخدموا بلو مود انديكاتيف مع لو مود سبجونكتيف. Donc, vos empreintes ont été relevées sur l'arme de crème, donc vous êtes le coupable. هنا كيقول لنا لقينا البصمات ديالك على أداة الجريمة، إذن انت هو المجرم. دونك شنو عندنا هنا؟ هاد دونك هادي إذن شنو كتعطينا من مورا النتيجة؟ لقينا البصمات ديالك، اذا شنو النتيجه نتاعنا؟ لقينا البصمات ديالك يعني راه انت هو القاتل. يعني شنو عندنا هنا؟ كونسيكونس. هنا اشنو غادي نلقى؟ واش مود انديكاتيف ولا مود سبجونكتيف؟ كنشوف لا كونجيغيزون ديال لي فيرب. شنو عندي هنا؟ اونيتي سيتادير لو باسي كومبوزي. شنو عندنا هنا؟ فو زيت البريزون. هادو كاملين هم فاش في لو مود انديكاتيف. الأخرى لو بوليس لا أغيتي كار il leur avait menti. دونك هنا شنو عندي؟ كار هي لا موين اللي عندنا. دونك هاد الشيء اللي قلنا قبيله، شي اللي قبل من ديك ليكسبرسيون ولا لا موين كيتسمى لا بروبوزيسيون برينسيبال، وهذا كيتسمى لا بروبوزيسيون سيبوردوني. دونك هنا عندنا كار شنو كتعطينا؟ كتعطينا لا كوز. حتى هي شنو غادي يكون عندي؟ كار شنو كتعطينا؟ دونك كار واش كتعطينا؟ دونك قلنا عندنا هنا قلنا لا بوليس لا أغيتي كار il leur avait menti. دونك كار عندنا قلنا كتعطينا لا كوز. الوغ شنو لو مود اللي عندنا حتى هنا؟ عندنا لو مود انديكاتيف. عندنا هنا si le juge l'avait condamné si parce que il avait des preuves irréfutables. دونك هنا شنو هي لا موين ولا ليكسبرسيون اللي عندنا؟ هي سي باسكو اش كتانديكي ليا. دونك الا رديتو البال في الجدول واخا مازال ما شرحناش غادي تلقاو سي باسكو كتعطينا لا كوز. اش من مود؟ غتلقاو لو مود انديكاتيف حتى هي. الاخرى لو كريمينال ا كومي سي assassinat horrible à cause de la jalousie. دونك شنو هي ليكسبرسيون اللي عندنا هنا؟ هي à cause de نيش راه باينه غادي تعطينا لا كوز. دونك نديرو هنا لا كوز. لو مود اللي عندنا هنا دونك عندنا ا كومي راه الباسي كومبوزي. دونك هنا سي لو مود انديكاتيف. الاخرى غراس ا سون فرير. شردوا البال هنا في هاد لا فراز مع اللي تحت منها هو ان ليكسبرسيون بدات في الاول تفاهمنا، و غراس ا راه كتاكسبريمي ليا لا كوز. و حتى هي شنو غادي يكون عندنا؟ دونك عندنا لو فيرب اللي عندنا هنا ابي، لو فيرب بوفوار. دونك هنا فين كاين؟ في الباسي كومبوزي يعني لو مود انديكاتيف. هادو اللي كيكونوا في الاول ديال لا فراز نتاع كي غادي عندهم قاعده خصني نشرحها لكم بوحدها. هما راه عندكم في الجدول. الاخر عندنا كوم، ردوا البال كوم il avait beaucoup de brouillard les témoins n'est pas réussi à décrire le suspect. دونك هنا كوم شنو كتعطينا؟ كوم حتى هي كتعطينا لا كوز. ردوا البال هنا راه كوم حتى هي جات في الاول. هادي كامله راه ديما ديك ليكسبرسيون راه كيتبعها مباشره لا سيبوردوني غولاتيف. راه هذه هي لا بروبوزيسيون سيبوردوني، وهذه كامله هي لا بروبوزيسيون برينسيبال. راه هادو اللي كيكونوا بحال هكا اللي كتبداو بها راه كتكون لا بروبوزيسيون برينسيبال هي هاد التاليه اللي عندي هنايا.
راه ديما ديك ليكسبرسيون راه كتكون تابعها لا بروبوزيسيون برينسيبال، راه كوم ما كيتبعاش لا بروبوزيسيون برينسيبال، كيتبعها لا بروبوزيسيون سيبوردوني. الوغ ندوزو دابا للجدول. عندنا هنا الجدول قال لك اسيدي كومبليتي باغ لي مون سويفون. بوركوا سبجونكتيف نو quelle conséquence indicative. Donc عندنا la cause répond à la question pourquoi. On peut l'exprimer avec différents outils de la langue. Alors les expressions اللي عندي هنا هما comme, puisque, parce que, c'est parce que, vu que, ce prétexte que, du moment que. Donc هاد les expressions حيت تلقاهم عرفوا بلي غادي تلقاو معاهم لو مود انديكاتيف. عندنا هنا اللي تحت منهم نو كو، نو با كو، سو ني با كو. دونك هاد لي زيكسبرسيون راه باينين ثلاثه، هادي مع هادي مع هادي، راه غادي تلقاو لو مود اللي معاهم، تلقاو لو مود سبجونكتيف. لا غومارك، ردوا البال بزاف لهاد لا غومارك. قالك لا بروبوزيسيون سيبوردوني سو بلاس افون لا بروبوزيسيون برينسيبال. La proposition subordonnée se place avant la proposition principale quand elle est introduite par comme et par c'est parce que. اشنو قال لكم هنا ان la proposition principale كتكون فين قدام la proposition، يعني كتسبق la proposition برينسيبال كما شفنا في داك ليكزومبل. هاد ليكزومبل هذا مع هذا كتكون عندي لا بروبوزيسيون سيبوردوني سابقه ليا لا بروبوزيسيون برينسيبال. فوقاش غير الا كانت عندنا ليكسبرسيون كوم مع سي باسكو، هادو هما الحالات الوحيدين اللي غادي تلقاو فيهم لا بروبوزيسيون سيبوردوني سابقه لا بروبوزيسيون برينسيبال. عندنا شنو اخر اللي خصكم اللي عطاوكم هنا لي زيكسبرسيون غراس ا اي ا كوز de sont suivis d'un non. ديما حيت تلقاو هاد غراس ا مع ا كوز كتلقاوها كيتبعها ان نو، كيتبعها اسم. واخا راه نورمالمون بارفوا كيتبعها فيرب على انفينيتيف لحقاش عندنا هادي بريبوزيسيون كيتبعها فيرب على انفينيتيف، ولكن في الغالب نتوما غادي تلقاو كيتبعها ان نو. صافي بحال هاد اكوز اللي عندنا هنا في هاد ليكسبرسيون الا رديتو لها البال، اكوز تبعاتها دو لا جالوزي. لا جالوزي سي ان نو. صافي دونك اكوز دو وتبعاتها ان نو. صافي الوغ عندنا في الجدول نكملو لا كونسيكونس ريبوند ا لا كيسيون كيل كونسيكونس. كيل conséquences. On peut exprimer de différentes manières. Donc, عطاونا tellement que, si que, tant que, au point que. Donc, هاد les expressions اللي عطاوكم هنا كيتبعهم شنو لو مود انديكاتيف. هنا de telle sorte que, de telle manière que، تا هما غادي يتبعهم لو مود انديكاتيف. هنا عندنا دو مانيير كو، ترو بور كو، اسي بور كو. دونك هاد لي زيكسبرسيون كيتبعو منا لو سبجونكتيف. يعني اش كيولي خصكم هاد لي زيكسبرسيون في الغالب خصكم تحفظوهم لحقاش كيتعطاو لكم عليهم واحد جوج نقاط حتى 3 في الموحد. لا بدا ما كيعطيكم تخرجوا لي زيكسبرسيون، بارفوا تيعطيكم تكست تيقول لكم خرجوا لي زيكسبرسيون نتاع لا كوز ولا لا كونسيكونس من الجدول، وبينوا شنو هي لا بروبوزيسيون برينسيبال، وبينوا شنو هي لا بروبوزيسيون سيبوردوني. دونك نحاول نخدموا شويه لي كيسيون اللي عندكم تاع جو مونطرين، واخا نخدموهم غير شفويا ولا غادي نحاول نخدموهم في ورقه ونصيفطهم لكم ولا غادي ندخلهم معاهم في الفيديو. الوغ قالك غولي لي بروبوزيسيون سويفون دو مانيير اكسبريمي دابور. عفوا غادي نعاودو التمرين. نقول جو مونطرين غولي لي بروبوزيسيون سويفون دو مانيير ا اكسبريمي دابور لا كوز بوي لا كونسيكونس. يعني هاد الجمل هادو غادي نكسبريميوهم بلا كوز، اما المورا نعاودو نكسبريميوهم بلا كونسيكونس. شنو عطاوكم؟ لو ديتيكتيف ا ديمولي لينيغم دو ليستوار الي انتيليجون. دونك الا بغيت نكسبريميها بلا كوز شنو غادي ندير؟ غادي ندير لو ديتيكتيف ا ديمولي لينيغم دو ليستوار كار الي انتيليجون.
اشنو غادي ندير؟ غادي ندخل هنا غير هاد البوان فيرغول، غادي نحيدها وندير غير البلاصه كار، وهاني اكسبريميت لا كوز. هذه هي البروبوزيسيون برينسيبال وهذه هي لا بروبوزيسيون سيبوردوني. الوغ الا بغيت دابا اكسبريمي لا كونسيكونس، الا بغيت نكسبريمي لا كونسيكونس شنو غادي نقول؟ لو détective est tellement intelligent que il a démêlé l'énigme de l'histoire. دونك نحاول نكتبها لكم في شي ورقه. نكتبوا الاولى باش نكسبريمي لا كوز. شنو قلنا غادي نديرو؟ قلنا غادي نكتب لو ديتيكتيف a démêlé l'énigme de l'histoire. L'expression اللي دخلنا car elle est intelligent. إلا بغيت نكسبريمي لا كونسيكونس شنو غادي ندير؟ غادي ندير لو ديتيكتيف. لو ديتيكتيف est tellement intelligent que elle a démêlé l'énigme de l'histoire. La deuxième phrase. Le criminel a été condamné à 11 ans de prison. Il a commis une meurtre odieuse. Donc, شنو غادي نديرو هنا؟ إلا بغيت نكسبريمي لا كوز نديرو لا كوز. دونك غادي ندير كوم. حاولوا باش بغيت ندخلكم باش تردوا البال كيفاش كوم ديما غادي تلقاوها هي كنديروها في الديبار نتاع لا فراز نتاع لا بروبوزيسيون. يعني كنبداو باش بلا بروبوزيسيون سيبوردوني، عاد غادي نرجع لا بروبوزيسيون برينسيبال. غادي ندير كوم لو كريمينال le criminel a commis un meurtre odieux. Elle a été condamnée à 11 ans de prison. إلا بغيت نكسبريمي لا كونسيكونس في هاد لا فراز دونك شنو غادي ندير؟ ما بغيناش نطولوا شويه في لا فيديو غادي نحاول نخليكم هاد لا فراز، نحاول نخليكم هاد جوج ولا 3 ديال لي فراز اللي بقاو تخدموهم نتوما وصيفطوهم ليا، نحاول انا ننصحهم لكم باش نشوف واش فهمتوا المضمون ديال الدرس. الدرس راه ساهل غير اغلبيتكم كيتخلع منه، وما خصنا نعرف غير لي زيكسبريسيون فوقاش نحطهم والبلاصه نتاعهم فوقاش كيتحطوا وشكون هما لي زيكسبريسيون اللي تيكونوا سابقين. عافاكم. المهم حاولوا تخدموا نتوما لي زيكسبريسيون اللي بقاو وصيفطوهم ليا انا نحاول نصحهم ونردهم عليكم، ونتمنى تكونوا فهمتوا الدرس.